مول موفنبيك. مول موفنبيك. داخل موفنبيك مول. طبعا يا اولاد، مدخل مول، تعالوا معنا، بسم الله، السلام عليكم. طبعا عندك مول موفنبيك. مع مكانها عين زارة السدرة، عندك صفة محلات من جهتين، وفي عندنا محلات يفتحوا من الجهة الخارجية بسهولة، يعني مش ما تديرش زحمة وحاجات زي هيك. بالضبط. باهي، بنسألك، قداش في محل هنا متواجد؟ حوالي 30 محل. ربي يبارك، ما شاء الله. لهذا الشيء بنديره توا، نبوك تاخذنا في جولة على المول. هاي تعالوا ما. Let's go يا ولاد. طبعا احنا هنا في موفنبيك نهتموا اكثر شيء ان تلقي اكثر من حاجة في مكان واحد، فهمتني كيف؟ ما تقعدش تدور او حاجه، فهمتني؟ فعندك هنا مواد كهرومنزليه من الف للياء، كل شيء فصله، فهمتني؟ لاحظت في تميز، يعني اختلفت عن جميع الاموال الثانية التنفيذ. اكثرية احنا حاجات اللي تساعد، فهمتني كيف؟ مش حتى مثال عندك رمضان، عندك العيد، فهمتني كيف؟ تلقى حاجة كلها في تلقى حاجة مكان في واحد من واحد. غير ما تدور، مش اكثرية مثال في اللي تلقاه مطاعم حاجه، لا، احنا اكثرية حاجة خدميه تقدر تقول، فهمتني؟ بالضبط. طبعا زي ما قلت لك ان في اكثر شيء الحاجات الخدميه اللي تساعد تقدر تقول العيلة الليبية بحد ذاتها، فهمتني؟ ان تلقي مثال محل، قلت زي ما قلت لك مواد كهرباء منزليه، عندك هنا مواد منزليه، عندك مواد غذائيه، عطريه، حاجات اهم، فهمتني؟ اكثرية المحلات اللي يفتحوا او المولات اللي يفتحوا تلقاها هيك تاع ترفيه تقدر تقول اكثريه، فهمتني؟ لكن هنا اكثرية تقدر تقول مول تجاري بمعنى الكلمه. بالضبط. فهمتني؟ طبعا لو جيت ورجليك تعبوا، هذه كراسي تقدر تستريح. حاجة ثانيه، 20,000 like نبيع عبد الرحمن في dark web. طبعا يا اولاد، في محلات ما قدرناش نخشوا لها لان قاعدة ما تجهزتش بالكامل، زي الغذائيه، زي صيدليه، في اكثر من حاجه. لهذا غدوه 31/1/2025 ضروري تكونوا هنا باش تشوفوا بقية المول. Let's go. طبعا عندك حتى هنا محل مستحضرات تجميل اللي اسمه عنادل. وربي يبارك. محل مختص بمستحضرات التجميل و skin care وعناية بالبشرة. طبعا عندهم الشعر الطبيعي اللي هو ال extension، وعندهم مواد تجميل زي ما قلت لك، ومواد العناية بالبشرة، وروائح منها الأصلية ومنها البدائل. المحل مختص بالحاجات هذه، يعني للنساء هذا اختصاص. طبعا اللي تابع فينا نساء بنويت، تعالوا محل عنادل في مول موفنبيك. هو مداير حتى قال لك سحب للافتتاح ذهب. زي ما سمعتوا، سحب على ذهب وفي جوائز، لهذا تعالوا غدوه. طبعا مش هنا وبس، حتى في المول في Animal Animal City، محل مختص بماكلة الحيوانات وقطاطيس وكلاب وكل شيء، ربي يبارك. دير like، هاي like like، اشترك اشترك، دير like. سمك يا اولاد. توا وصلنا لعالم الترفيه، حنخشوا له. توا بنخشوا، بيعرفنا مجد شوية عن المكان، وهيا let's go. اليوم جايين Magic World، اكبر ملاهي فيك يا عالم، زدتها شوية. المهم ملاهي موجودة في موفنبيك مول، ملاهي للأطفال والشباب، فيها كل شيء. تبوا تلعبوها؟ أي. أي تعالوا. like واشتراك. لو جاي المول حط صغارك وانساهم. بعد صغار مش لاعبينها واحد. مش هذا مايكل جوردن. For the next زعما وين عبد الرحمن؟ تو ندور فيه لي قريب ساعة. تعال ندوره، تعال. الله اعلم، عندكم علم راح شكلها حلوة مرة. لا نبغى عليك وهم. هذا جيم موفنبيك، تعال تمرن هذيك. هذه صالة موفنبيك، كان فيها كل شيء، فيها دمبل، فيها انواع واشكال، وجديد يعني جديد واضح، انت باين في الكاميرا. بضاعة كلها امريكية، جاكوزي، ساونا، شو تبوا فيه؟ تشرب شربة؟ تعال اشرب شربة، في شربة، تفضل تفضل تفضل، عادي، تستاهل تستاهل، تفضل. قاعد قاعد. طبعا صالة هي مجهزة بالكامل، جاكوزي، ساونا، كل شيء. ماشي مشي الحمام ندور فيه ما عادش حطل. ندور لك على شوفونا، تعال شوفونا من هذه من الثانية. حتى غرفة ملابس موجودة. طبعا تو شوفوا هذا جاكوزي، سبا. خون طقع ثلج، فيه كل شيء. كيف تحب يا حبيبي؟ مش يوم. هذه صالة ولا انا نقول موفنبيك جيم. 250 like نحطوا بشير قصة. من شنو تعاني؟ والله حالتي تعبان يا دكتور. طبعا في الروشيتا 1000 مشترك ويبرا. فيديو ممتع، استمتاع من اكثر فيديو استمتعت فيهم الحق. هو اكثر واحد حاليا. حالياً. مستقبل الله اعلم. طبعا افتتاح ترى المول راح يكون مول مش عادي، ربي يبارك. وقبل كل شيء تنسوش ال like والاشتراك. غدوه في افتتاح، غدوة في فيديو افتتاح. ثاني. هذا شيء نترقب، تعالوا غدوه، اللي تابع فينا ما تابعش فينا تعالوا. تعالوا.